هذا هو الشكل النهائي تاع كريات السلق باللحم المفروم، جاو تحفة ما شاء الله عليهم. شوفوا انا رافقتهم مع طاجين الزيتون، نقسم لكم برك حبه باش تشوفوا معنا كيفاش جاو. شوفوا ما شاء الله تحفة وطايبين. يلا البنات جربوهم بالصحة والراحة. عندي كمية تاع السلق اللي كنت فورته، صاي نديرو كمية تاع اللحم، شوية تاع الملح. عندي هنايا حبه تاع البيض نديروها كاملة، قرصة تاع فلفل اسود، شوية تاع الثوم، كمية تاع عفوا تاع الخبز المرحي. نستعملو مغرف ليدينا ونخلطو بهذه الطريقة. هنا نديرو كويرات، صاي هذا الحشو نديرو كويرات ونرمدو في الخبز المرحي ونقلو مباشرة. صاي.